يلا عسانا في نهار العيد الأول فايزين، اقبل صيام عبادك اللي صايمين في رضاك. يالله من جودك ومن فضلك ومن وافر عطاك، يالله عسانا في نهار العيد، يالله عسانا في نهار العيد الأول فايزين، اقبل صيام عبادك اللي صايمين في رضاك، الصايمين القايمين الراكعين الساجدين، يلا تعيد فوقنا بالخير يا سامك سماك، يا الواحد الفرد الصمد، يا الواحد الفرد الصمد، عيد علينا طيبين. يالله من جودك ومن فضلك ومن وافر عطاك، يلا عسانا في نهار العيد الأول فايزين، اقبل صيام عبادك اللي صايمين في رضاك، الصايمين القايمين الراكعين الساجدين، يلا تعيد فوقنا بالخير يا سامك سماك، يا الواحد الفرد الصمد، عيد علينا طيبين. العيد يجمعنا على طاعتك ولا في نداك، والوصل خير من القطيعة يا الرجال الطيبين. يا عيد لا بعيد فالعتبان يا مطيب نباك، نباك يا عيد الفطر جمع الرجال الغانمين، وصل وتواصل والرضا ربي على فعلك حباك، والله لا حب العبد حبت فيه كل المسلمين، هذا هو الجمع المبارك يعلي الله مستواك، جمع ذكرنا بجمعك الجدود الأولين. خمس الخوامس والعدود أربع على قطع الضماك، على شراب الماء مثل هداد ديما مرتوي. على ذوي شداد يا عيد الفطر زايد غلاك، على ذوي عواض يا عيد الفطر متكاملين، على ذوي باهج من البهجة محلم بحالك، على ذوي مسيب وقف مع الركن المتين. لولي رداتي هالسعد بيرجع عيد يا نصاك، فرساني بسروج المها وحيدهم حصن حصين. عمودهم شيخ تعلى فوق مسح بجاك، رمى المعالي واعتلى بالعلم بين النيرين، تنشر لك يا بن فوزان وتعود عليك، يا باب ربعك في المحاضر يا كرعام العايلين، وعايض بن عنيبري تراها في ايدك، يا شيخ لا تجعد من مضى الليالي والسنين، امضي وحنا كل بونا يا ابن ساير من وراك، فعرف راعي حص راعي قص في دنيا ودين. يقول أهم قاضي من الفرجان علمه ما خفاك، يدخل مع البيبان ويحب الرجال العارفين. حلة ابن حسين جعله للرحام دعاك، أمر جعله عند ربي في جلال المتقين، مرحوم يا شيخ معذب لك شيوخ في سماك، تشوف على ممشاك ما هز يسار ولا يمين، شاعر سلاح الدرع يا تركي إذا لبى نداك، عندكم ربعه ولا بالله إخوانك في اليمين. يالله عساها عامرة حلتك واخوانك ذراك، على الجناب الصافي الوافي على الجنب المتين. يالله عساها عامرة حلتك واخوانك ذراك، على الجناب الصافي الوافي على الجنب المتين، على الجناب الصافي الوافي على الجنب المتين، على الجناب الصافي الوافي على الجنب المتين.